Hi حبايبي، كيفكم؟ شو الاخبار؟ اشتقتوا لي؟ اليوم انا وشيري وجلال واسامة رايحين على قطر اللي غنية من غنيته، انت بتعرفها. غنية؟ بس وحده من اغاني. رح اسال اسامة نفس. Guys، ما بتعرفوا انتم، ما بتتخيلوا انا قد ايه صار لي ناطره هاليوم، واخيرا اليوم رح نروح انا وشيري مع بعض، لانه انا وشيري من نحن ونحن وصغار كثير بنسمع لاغانيه، وكثير انه كثير صار لنا فرص نروح على حفلاته وما قدرنا نروح، فاليوم اجت الفرصة لحالها لعنا، فمتحمسه كثير. ويا رايحين نحن هلا على المطار بالطريق. عدتي جملة رايحين على المطار 16 مرة قلتها والله. تعرفوا عندي fish memory، انا ما بتذكر شو بقول. فجلال راح على السوبر ماركت. بح شو بدك تركني بحالي يا اختي؟ Guys، انتم لو تشوفوا شكلي لما فقت من النوم، فقت ميتة رعبة. انا حاطة المنبه على 10، okay فقت لقيت الساعة 11:15 يمكن. انا فايم 9. طب فيقني فيقني. بتعرفوا جلال كيف بيفيقني؟ يعني انا غرفتي وغرفته جنب بعض، okay غرفتي وغرفة جلال جنب بعض. قال شو بيعمل لي؟ بيعمل لي call، بيقول لي يلا bro فقتي؟ قلت له ايه فقت، طفيت ال call ورجعت كملت نوم. بس انا ايه يعني قولوا قطر، يعني الحمد لله كثير قريبة علينا، فمنلحق منلحق. ف yeah اليوم حفلة ترافيس سكوت، حماس. غني لي In life, you're a singer. In life, you're a singer. You try. Okay قاعدين هلا بالمطار وراحت علينا الطيارة. كيف الاكشن؟ حبينا نعملكم شوي اجواء وهيك، بما انه نحن كثير كثير انه بنسافر مع بعض، فحبينا نعملكم اكشن. تاي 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 هربت. بس والله لاحق، يعني طالعين لقطر انا وشيرين واسامة وسدرة، تمام؟ وانا فايم 9. السبب شو يا حزركم؟ اسامة وشيرين. اسامة وشيرين يا كذابه. وما لحقنا الطيارة. اي متى الطيارة اللي بعدها؟ 1:15. Okay. لا طيارتنا 1:15. والثانية اللي بعدها؟ اهلا وسهلا، نورتي. اهلا وسهلا. لا لسه في 5 دقائق للطياره. Bro تعي. بدهم يطلعوا لهم، وقفوا جايين شيرين واسامة. شو عم يستنوا؟ عم يستنونا امشوا. Bro لسه في 5 دقائق للطياره، تعالي لسه في معك 4 دقائق. انا ما دخلني. شو انا ما دخلني؟ انا جاهزة قبلكم. انت جاهزة قبلنا؟ It took her time to put her eye patches on. My eye patches need to be on. معك eye touch bar الي؟ طبعا معي. قولي والله. حطي لي، تعالي. Eye touch bar. حطي لي حطي لي. I can. لا لا معنا وقت، معنا وقت. سمعتي شو قال؟ معصبة شيرين. يلا مشي. معكم speaker؟ ليكو احلى شيء شناتينا. يا سلام يا سلام يا سلام. اورجيكي شغله كثير بتضحك. امسكي امسكي. جو حطك فيها هلا. Bro امسكهم بايدك هدول. فيها بلوزة. هات انا بس حطهم هون معي هون. حطهم هون. والله امسكهم بايدك عن جد. امسكهم هون، حطهم هون بشنطتي. ليش جايب هاي طيب؟ والله حرجعهم على البيت يعني ما فرقت. هلا اسامة وينه؟ راح ينقذنا؟ اسامة راح ينقذنا. بس ما اساس راح بس ما في شيء بينقذ الموقف غير انه راحت الطيارة. In a motel. Run run. 1 2 3. لوسي ما بتلف بالركض. Run. ركضنا كله على الفاضي. هاي الطيارة. لا لا تروحي. I'm just a girl. أرجوكم هذا طيار، طيار بشرفك شوفني. لا لا. شو شيرين شو بدك؟ انه عم بيقول ليش على البيت، عم بقول له at least ناكل شيء او نعمل نشتري شيء. Shopping. راح الطيار يعني no. Plan accordingly. Oh wow. You want to change money? Yeah. Keep going straight. أوسي أنا مغلب حالي وضابب شنتايتي وأبصر شو آخر شيء ما لحقت أوريك شنتايتي؟ قبل ما تورجيني قل لي. غير الليلة ما تتعشى بالدوحة أنت. أنا أتعشى بالدوحة. إذا الله إذا الله راد. شوف شوف مالك جاهز، شورت وبلوزة. طب سؤال، ليش بلوزة شو اسمه؟ ليش بلوزة بقبة؟ ليش بلوزة بقبة؟ بلوزة بقبة؟ مشان نام فيها. نام ببلوزة بقبة؟ Are you okay? No, why? Do you need help? يعني شوف شوف طلب مشان الله، مو حرام هالضبة كلها تروح على الفاضي؟ طب يلا يلا. Okay، قدر الله وما شاء فعل. رحنا على المطار، صار في مشكلة خفيفة عند ال check-in اخرتنا، وكانت يعني بس غلطة مثل ما بيقولوا غلطة communication، يعني بس تفاهم. تأخرنا لبين ما مشينا بال security وصلنا للطيارة، شفنا الطيارة عم ترجع، رجعنا نصورها للطيارة هي عم تعمل راجعة. المهم في رحلة تانية إن شاء الله بعد ساعة ونص تقريبا. ف بس بنروح هي كمان؟ لا صعب.